كوكو لي في مرحبا بكم عندي في ماشين، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. جبت لكم une nouvelle فيديو اللي هي لا سويت تاع لا فيديو تاع لا بروميير لا ديرنيير فيديو اللي حطيتها تاع ميزاج بور لا فيسيل بور رمضان اللي حطيتها كيلكو جور، ماشي بزاف اللي حطيتها. وقلت لكم غادي ندير لكم دو بارتي، لا بروميير بارتي اللي حطيتها ولا دوزيام بارتي هذه هي. مي مالوغوزمون بقيت روحي نفيلمي وبقيت روحي داخله في 1 heure وانا نفيلمي لي زارتيكل باسكو يا بوكو دارتيكل اللي حسيت روحي باللي فيلميتهم وانا ما فيلميتهمش. صدق يا بوكو دارتيكل اللي شريتهم وكنت ديتهم هكا في لاغموار ونسيتهم بعد جبتهم قلت هادو ما وريتهمش. الوغ اللي كنفيلمي كاع صوالح اللي شيتهم لكم اللي بلوتو شيتهم ليا باش نوريهم لكم، وان شاء الله تعجبكم لا فيديو. بيان سور كاين دي بري اللي مانيش عاقله عليهم باسكو عندها كلكو موا اللي شيت هاد الصوالح ما شيتهمش غير هاد الخطره. صدق ما بقاش نعقل كاع لي بري، مي كاع لي زارتيكل اللي عاقله لي بري تاعهم غادي نقول لكم بيان سور، وان شاء الله تعجبكم لا فيديو. ونبدا نوريكم الصوالح اللي شيت. نبدا لكم بلي كويير. شريت لي كويير اي لي فورشيت اي تو تاع رمضان. هادو شريت هادو دوري كيما راكم تشوفوا، راهم طوندونس راهم بارتو كاع الحوانيت حاطينهم، تدخل حانوت اي حانوت تلقايهم. ابخي لي بري تبدلوا كل واحد شاي يبيعهم. انا شريتهم هادو 750 750 اللي هي 75 75000 لي فورشيت، 75000 les couteaux, normalement يبانوا لكم 75000 les cuillères. نوريكم ها هما لي كويير تاني 75000. هادو كويير بور ديسير، وكاين كويير هادو سوب تاني 75000. اللي شيتهم موان شير سي لي كويير كافي اللي شيتهم 55. هادو هما لي كويير كافي نورمالمون يبانوا لكم. نحل لكم تشوفوهم واحد بواحد سي ميو. دقيقه نوريكم هادو لي فورشيت، نوريكم وحده نقربها لكم هكا. بيان سور ما غاديش يقعدوا سيغمون غادي يكحالوا، مي انا جو في اسي منك اشاك فوا نغسلهم نمسحهم باش ما يكحالوش. هيا لا انا جو في اسي نمسحهم اشاك فوا اشاك لافاج اشاك نغسلهم نمسحهم باش ما يكحالوش. هادو بور لي كويير اي لا لي فورشيت قلت لكم كاع 75 ابار لي كويير كافي اللي البري تاعهم 55. كافيتير هذه روز شريتها من عند المغازان في لاباستي. هكا في لاباستي وين يبيعوا كاين 3 4 مغازان في لاباستي يبيعوا لا فيسيل. ماشي عندك المغازان تاع اللي في الدروج هذاك بريس شوك، مي ان اوتر مغازان برا هكا حاطين في ليطاب وتاني عندهم الداخل. هذه كافيتير شريتها 140 1400 دينار. سي فولي لي بري اكزاكتومون سي 1400 دينار 140. كنت عندي وحده مي لي بلو بيتيت بغيت نكبر وعجبتني في الغوز. راكم عارفين بلا ما نعاود نقول لكم بلي انا جيم بيان لو غوز. حاجه الاولى اي لا دوزيام دي شوز كو ندير لا كويزين تاعي بالغوز. هذا بور الكافيتير اللي درتها شريتها بليتو. هاي من الداخل نوريها لكم كي جايه هكا. نورمالمون تلفت حتى الحسن ما قال لي هو الحسن نورمالمون حتى الكاطاس. هذه لا بروميير كافيتير. دروك نروحوا لي رامكان. هادو لي ميني رامكان ماشي كبار، صغار بزاف. عجبوني باسكو دي ميني رامكان. قال لي نورمالمون تقدر تدخليهم في الفور. انا باغي ندير بيهم لي صوص، ندير بيهم ميم هكا ديسير. المهم ندير بيهم شي حاجه. هادو لي رامكان يجو فيهم 5 ما يجوش فيهم 6. انا كنت حاسبه يجو فيهم 6 مي مالوغوزمون يجو فيهم 5. مي معليش انا قلت معليش 5 ولا 6 معليش واحد ناقص. نقول لكم واحد وتشوفوه. مازال ما ردعتهم مازال ما استعملتهم، راني خلى كلشي رمضان. ها ولا واحد شوفوا قداه على حساب يدي اللي تو بيتي ماشي كبير كاع. لو بري تاعهم سي 500 دينار 50000 ليكيفالون تاع 100 دينار الواحد 10000. ها ولا يجي مليح بور لي صوصي تاني يجي مليح بور لي ديسير. هذا هو. دروك نوريكم تاني
هادي لي زاردواز اللي كنت نحوس عليها، قلت لكم باللي حوست بارتو وما جبرتهاش. هاد لا فورم يا بوكو دو فورم، كاين كبار كاين اوفال اي تو، مي هاد لا فورم هادي ما لقيتهاش. اي اوروزمون وحده في الانستغرام قالت لي روحي بالي دور، قالت لي روحي بالي دور تقايهم. ورحت للبالي دور سي فري، لقيتهم في بالي دور لقيتهم 19000 19000 ولا 20000. vous pouvez dire 20000 parce que 19900 20000 لقيتهم. en plus شريتها موان شير على اللي شريتها انا شريتها في نوتخ ماغازان، شريتها 27 عاقله، شريت الاولى 27 وهذه 19. هذه بور لاردواز. ثاني بور هادو شريتهم عند الماغازان في لاباستي. شريتهم مي ماشي لاباستي تركت على باستي، مي ان ماغازان في لاباستي. مي افون داريفي لاباستي في ظهرها كاين ماغازان تاني يبيع لا فيسيل، حاجه شابه مي يبيع حاجه دو لوكس. الوغ شريت هادو كان خاصني لي سو تاس ولا لي سو فير، كانوا خاصني وبغيت حاجه زعما هكا في البوا. مانيش عاقله اكزاكتومون لو بري، ماني عاقله بلي ماشي غاليه، ماشي غاليين باسكو نورمالمون يديباسوش 60000 600 دينار. غنوريكم نبيعكم واحد تشوفوه، يا 600 دينار لي 4 يا 650. بس راني عاقله ما شريتهمش غاليين بزاف. نوريكم واحده بيهم تاعهم، قصديهم في لاطاب كيما قصدي. شوف كي جايين شابين، هاي انا شوف كي شابين هنايا اش حطوا. وعندهم مم هادي تاعهم، هاي انا قلت لكم نورمالمون لي في هاش كي يجي نورمالمون لي في 600 دينار 600 دينار 60000 يعني سيدير ا بوبري. يعني نفكر فيه نسي نعقل نورمالمون 600 دينار ما ديباسوش 600 دينار 60000 ولا 65. هادو بور لي سوفير. وهادو لي رامكان شيتهم مني عاقله من عند باسخيل شيتهم تاع بلاطو، شيتهم 300 دينار وحده. عاقله بلي 300 دينار. شي دو رام دو با دي رامكان، هادو سي دي ميني كوكوت، هادو شيتهم 60000 لي دو. عاقله بلي جاتني 60000 لي دو باسكو شتهم وحدهم. هاي هنا سي دي ميني كوكوت. انا غادي نطيب بهم، غنوريكم. هادو نديرهم في هاي هنا نديرهم في الفور، نديرو في الفور. هادو سي كنقولو حنا انديفيدويل بوغ شاك بيرسون. شي دو، وحده ليا وحده مون ماري. بخي هادي سو مارميت شريتها دوغي رمضان، قلت ما باش اسكن نقد طيب فيها، ما غاديش نريسكي نطيب فيها، نخاف تطقلي. غادي نحط فيها مي ما نطيبش فيها. جايه دوغي، شوف كي شابه، جايه هنا فيها النو، انا عجبتني بزاف. لي بري تاعها سي 1115 سي 115000 115000 ما ديروش عليا نتلف اونتر دينار غير الاخر. 1000 سي 115000 بالميل 115000 اي اون دينار 1150 اون دينار. شابه بزاف. وهذه بوغ دو بيرسون حتى باسكو ماشي كبيره بزاف. هادي انا نديرها بوغ هكا نطيب حاجه هكا نزوقها، نحطها شابه في الحطه في رمضان. هادي الاولى بور ميني، ماشي كبيره، بور ما بوتيت مارميت. ما نقولوش ميني مارميت مي بوتيت مارميت. ثاني هادو ما شريتهمش، هادو جي كوموندي من عند وحده في الانستغرام. تكون بعد في لا فيديو تحت لا بار دينفو نحط لكم لو نون تاعها. تخدم خدمه شابه، كومنت عندها لي سيت دو طابل شابين بزاف. اللي تبعوني في الانستا يشوفوا بلي راني اشاك فوا نبوبليي نحطهم نديرهم هكا نديرهم شابين بزاف. انا شريتهم ماشي على جال رمضان، شريتهم بور بوكو بلوس بور لو برانش باسكو عندي بريسك شاك ساندي ندير برانش ونبغي زعما لي سيت طاب يكونوا شابين. الوغ عجبتني خدمتها بزاف. ولي بري تاعهم سي 600 دينار لا بياس، ماشي لي دو 600 دينار لا بياس 60000 الوحده. باش نقول لكم ماشي غاليين، على بالي غتقولوا سي ان بو شير.
non, c'est pas cher par rapport d'autres magasins تلقاهم plus. رحت أنا Zara Home, bien sûr avant confinement, رحت Zara Home لقيتهم la pièce presque 1000 dinars, c'est-à-dire la paire تجيك 2000 dinars. أنا جاتني la paire جاتني 1200 والخدمة تاعها اللي فيه شابة بزاف، راني نستعملهم اشاك فوا. بيان سور هاد ما ينغسلوش، انا سي ماكسيموم من نستحفظ عليهم باش ما يتوسخوليش. هادو هي تسكن في تلمسان ودير لا ليفريزون نورمالمون كاع لي ولايه. دروك راني نوري لكم شاشي لبنتي شريت لها رمضان بيان سور باسكو كي شغل هي تاني غادي تصوم معنا رمضان ما تصومش، قلت ندير لها نحط ليها هي تاني تاكل معنا في رمضان. شريت لها هاد لو بلا شريته 15000، شريته ثاني من لاباستي، شريته 15150 دينار اون بلاستيك. هادو كاع اون بلاستيك ماشي بلاستيك يقولوا حنا القرن، سي با دي بلاستيك سي القرن، صدق هذا كون يطيح يتهرس، لو كان يطيح افورس الضربه يتهرس، ماشي بلاستيك سي القرن مي حاجه سوليد. شريت لها هذا الكاس، هذا لي اون بلاستيك، هذا لو فيغ شريته اون بلاستيك بيه بالبلا تاعه، شريته تاني 15000، سادي 15000. وهاد هاد البول تاني شريته 150 دينار 15000. شريت لها كاع هكا اسورتي، ماشي ما جايينش في رحبه، مي انا جو فولي هكا دي غوز في رحبه، شريت لها هادو ثلاثه، سادير هكا باش رمضان. عندها لا فورشيت تاعها كويير شفتوها ا لافون صافي لونطون شيتهم لها وديتهم لها تاني في الغوص، وقلت هذيك هي باش يجوها كلشي في رحبه رمضان، هي تاني تصوم رمضان وتخليها رمضان تاكل بصوالح جدد. هادو لبنتي. دوك نوريكم اللي بقاو لي، هذا البلاندر، هذا بورت مونجي، وهادو لي فيرين وهادو لي شوب. قبل ما نوريكم لي شوب اي لي بلاندر بوريكم هاد البلاطو اللي شريته 60000. شريته سي ان بوتي ماشي كبير بزاف كما كتشوفوا، مش عجبني بزاف. شوفوا شا كاتبين فيه، دوك نقول لكم كاتبين فيه مدام اي سيرفي، واش بالكم هاولا جاي في الكري وفيه هكا براد صغار، هنوريه لكم بالغوز، عجبني بزاف، خدمته شابه تاع تولي جور مي شباب، انا عجبني. فوالا شريته 60000 لي في. ابري هادو الشوب شريتهم 20000 واحد، شريت كو دو باش ندير بهم لي جو اون رمضان، ندير لي جو ناتور. فوالا نوريلكم 20000 واحد لي في 200 دينار الواحد، لي دو جاتني 400 دينار 40000. فوالا لي دو. تاني بغيت نوريكم هذا ماشي ليا شريته مي بغيت نوريكم كوميم، شريته بور ما بيل سور لانيفرسير تاعها او موا دافريل، وشريت لها هاد لو شوب تاع فلامون روز، عجبني. شريته نورمالمون مانيش عاقله غايه اكزاكتومون لو بري، مي نورمالمون 70 65 70 هكا، مي شباب بزاف لي فيه فلامون روز وجاي كبير، انا عجبني ميم في لومبالاج تاعه شباب بور ان كادو، جاي حطه جاي شباب، شريته لها بور سون انيفرسير. تاني نوريكم هادو اللي قلت لكم سي هما على باز سي دي فير دو تي، مي انايا غادي نديرهم سادير لي ديسير، ما غاديش نديرهم سادير سي دي فين جور دي فيرين، انايا ما غاديش ندير فير دو تي 60000 لو بري تاعهم. جبت لكم واحد تشوفوه عاسيه سي دقيقه لي في نجيب غير نجيب السيزو باسكو ما قادش نحلهم وحدي، دقيقه عاود وليتكم لي في باسكو ما قاديش نحله وحدي تالمون لومبالاج كان مزير. الوغ جيتي اوبليجي نجيب مقص باش نقلع هذا البلاستيك باسكو ما بقاش نقلع عليه. وهذه هما بغيت نوريه لكم، باش نوريكم غير واحد. هذا هما كاتبين في لومبالاج صدير ملي تقلبي كاتبين لي فيغ تي، مي انا ما غاديش نديرهم لا تاي باسكو جايين صغار بزاف، ماشي تاع لا تاي. انا بور مو لا تاي او موا هكا ان فيغ يكون شويه كبير باش تمديه لي زانفيتي. انا هادو غادي نديرهم بور سوا بور سالي سوا بور سكري، المهم هادو ما غاديش نديرهم
ما غاديش نديرهم ما غاديش نديرهم لاتاي سي سيغ، ما غاديش نديرهم لاتاي، غادي نديرهم هكا بوغ دي فيغين ايتو، جايين شابين في الحطه، وجايين تاني يرفدوا صديق بوغ ديسير ولا يرفدوا لك، ما جايينش صغار بزاف، مي كوميم جايين شابين فيهم 12. لو بري تاعهم سي 600 دينار 60000. هادو بوغ هادو لي فيغين. كاين دوطخ فيغين تاني شريتهم من عند بالي دور، دوك نوريه لكم. من عند بالي دور نورمالمون عند واحد 2 موا شريت هادو من عند بالي دور، عجبوني بزاف، شوفوا كي شابين، جايين كاري سبيسيالمون بوغ سي دي فيغين سبيسيالمون باش دير بيهم ديسير ولا دير بيهم هكا عميز بوش. مهم جوج شابين. انا شريت 6، قلت شحال نشري، شريت 6. شريت لو بري تاعهم سي 100 دينار الواحد، جاتني 600 دينار 60000. نورمالمون راني نقول لكم لي بري على حسب مني ابوبري عاقله، سا سبوري بلوس مي ماشي غاليين، مني عاقله باللي ابوبري 100 دينار سوا 99 هكا، ني عاقله 99 مي هي 100 دينار، سا 99 هي 100 دينار 10000. شريتهم شريت 6 بليتو، ماشيش بزاف، يبيعوا بالواحد، ما يبيعوش بالسته، يبيعوا بلا بياس، انا شريت 6. هادو هما. بقى لي دروك بلاندر نوريه لكم، بورت مونجي لي شريته، ومن بعد نورمالمون نكون كملت لا فيديو. لو بلاندر سي لا مارك تيفال كيما راكم تشوفوا، شريته 8000 دينار 800000. كان خاصني بلاندر، مالوغوزمون رمضان اللي فات ما كانش عندي بلاندر، غبنت فيه 1 لتر دمي، دايرين حتى ل 1.25 ساتيغ لا با 1 لتر دمي، سي 1 لتر 250 c'est-à-dire يطرو وربع. هذه هي ماشي 1 لتر دمي، 1 لتر 250. انا عجبني باسكو الحاجه الاولى ماشي غالي، 8000 دينار ماشي غاليه بارابور دوطخ مارك لقيتهم 12000 14000 حتى 20000. وتاني لا مارك تيفال نورمالمون سي اون مارك مليحه، اي اون بليس في النوار باسكو كانوا بزاف دي بلاندر اون بلون، وانا مبغيتش البلون، ما بغيتش في البلون، بغيت في النوار وعجبني فيه. هنا فيه نورمالمون دوك نقرب لكم، هنا فيه من ا، نقرب لكم، ها ولا من ا حتى 2 هكا، دير 1 دير 2. وهذا مكان، وهنا داير لك من 0.25، هاي لا من 0.25 حتى ل 1.25 لتر. هذا هو جو بونس 1 لتر سي ديجا بيان، ما يرفد. بات لي انا كبير، بات لي مليح فاصون بوغ 2 بيرسون ولا 4 بيرسون ماكسيموم، مليح. هذا هو، ولو بري تاعه ماشي غالي، 8000 دينار ماشي غالي، انا بالي 8000 دينار اون بليس لا مارك تيفال ماشي غالي. هذا هو نوريكم منه. فوالا مازال ما استعملته لي فيه، يعني مانيش بزاف اللي شريته عندها هي مات قبل الكونفينمون شريته، مابغاش نحل توت فاصون. دوك نوريكم، نكون حله ونوريكم. هادي دايرينها باش تدخل صدر لي فروي ولا لي ليغوم وتبدا تقدر يطحن. هادي دايرينها هكا باش ما يخرجلكش. هذه هي. انا ما غاش ندير به غير لي جو فروي كلشي، ندير به ميم صدر لي غاتو كيما البغريتو ندير به نورمال. وهذا نورمالمون دايرين له 2 فيتاس كيما قلت لكم. وهذا ما كان، هذا ما فيش دوطخ بياس. نعرف بلي كاين دوطخ بلاندر فيهم بليزيور بياس، هذا فيه غير هكا. مي انا بوغ موا ديجا هذا سي بيان، فيو كو نستعمل بزاف، نطيب بزاف وندير بزاف صوالح، نسحق بلاندر. هذا هو كيما قلت لكم لي في لو بري تاعه سي 8000 دينار. لو ديرني اللي غادي نوري لكم سي بورتا مونجي. هذا شريته لمون ماري، ما شريتهش ليا باسكو هو في الخدمه عندهم ان ريستورون، مي ماشي كل خطره يبغي ياكل عندهم باسكو دي فوا الماكله ما تعجبهش. الوغ ملي غادي نولي يدي معاه الماكله، نهار اللي تكون ماكله مليحه وكي نهار مش ماكله يكون عنده ماكله حتى هي ياكلها. هذا اللي جي اشتي 1770 لي فيه، وفيه 3 كاين بليزيور موديل، كاين كبار كاين صغار كاين ميتال كاين بزاف. انا هذا بالي مليح اون بلاستيك مي مليح من الداخل،
من برا بلاستيك، من الداخل ماشي بلاستيك، جاي en inox من الداخل ومن برا en بلاستيك. و يغادي لا شالور، يعني حاجه حاميه تقعد ما تبردش. دوك نوريكم كي ينحل هكا، ينحل شوفوا لي في كي ينحل بالانفيرس هكا وتحليه. شوفوا كي مليح من الداخل. هاي هكا اونكي يكون عندك كان طون فخير ولا طون ماري ولا مامتية تخدمي وتاكلي في الخدمه. هذا عجبتني انايا، شوفوا كي مليحه وتقضي بالوحده. باسكو كاين جوغ تيرمو، انا ما عجبنيش جوغ تيرمو، ديري بيه غير ماكله وحده. هذا ديري فيه 3، هيا 3 نوريكم هكا نورمالمون تشوفوا هكا. هيا جاي 3 فيه 3 هكا. ولا كونتيتي تقدري ديري كوميم يرفد. نقولوا هنايا تقدري ديري هكا كيما نقولوا باغ اكزومبل هنايا لا سوب، هنا ديري نقولوا هنايا هكا كيما ليبريك حاجه هكا صالي، وتقدري هنا ديري تاني نقولوا هنايا مرقه ولا هكا. المهم يرفد يلي كوميم يلي بيان، انا عجبني. والبري تاعه 1700. كاين بلوس كاين غاليين، كاين حتى 4000 دينار، كاين تاع 3000، كاين تاع 2000. انا هذا عجبني ماشي غالي بزاف ومليح ويغاردي لا شالور. كيما قلت لكم لي في جاي شباب. شوفوا كي لا كولور كان بليزيور كولور. انا بيسكو بور مون ماري بغيت له كولور صافي اون، باش ندير لا روز باسكو يافي في الروز يافي في البلو يافي في الفير بيستاش. انا فير بيستاش ما عجبنيش، هاد لا كولور عجبتني. جايه سي دو غري كلير. غلط بالبسها هكا، سي دو غري كلير هكا. وهذه لا تخازين هاي لا شوف كي جاي شباب. هذه هي وهذا المكان. هادو هما كاع الصوالح اللي شريتهم لي في. هادو هما الصوالح كاع اللي وريتهم لكم. ان شاء الله يكونوا عجبوكم، وان شاء الله تكون او موا هكا عندكم اون ايدي على الصوالح اللي راهم كاينين، الصوالح اللي راهم لي بري تاعهم باش تعرفوا ايتو. وقولوا لي في الكومونتير لي في صوالح شنو هما الصوالح اللي عجبوكم، وقولوا لي اسكو شيتهم رخاص ولا شيتهم غاليين. انا بور موا ما شيتهمش غاليين باسكو انا جو لو جور اللي نحوس ونشوف وندور في لي ماغازان وعادك نشري. الوغ بانت لي هذوك هما لي بري تاعهم. ونقول لكم ميرسي بوكو على لي ميساج بوزيتيف اللي بعثوهم لي، باسكو بوكو دو فيلم يبعثوا لي في الانستغرام يقولوا لي نبغوا لي فيديو تاعك اي تو، اي سا ما في ان غران بليزير. وبغيت نقول لكم ثاني لي في بور لي في اللي راهم يدخلوا يشوفوا لا فيديو تاعي، نقول لهم si vous voulez les filles avant de sortir abonnez à ma chaîne et haka cliquez à la notification باش يوصلوك لي فيديو تاعي. ونقول لكم مرحبا بكم بور لي نوفيل. وهذا ما كان لي في. ولا بغيت تبعوني ثاني في الكونت انستغرام تاعي هو ديجا دي زد 50 اللي نحط فيه بريس تو لي جور. وهذا ما كان لي فيه. ونقول لكم تهلاو في رواحكم وتهلاو في الناس اللي تبغوهم، الناس اللي عزاز عليكم، وسورتو تهلاو في لي بارون هذوك هما الصح. ونقول لكم باي باي على بروشين.